وحرم الربا عباداتنا اسے معاملات بعد دلیل یو شعبہ عبادت بل شعبہ دلیل معاملات دلیل معاملات بغیر جن تیریگی اے آخرات چلے کے زندگی جن مسیح تے دنیا دشن تیرے تو سارا ضروری سی مانا بولے بیماری بدا دے پاوے دے یا ورتے اپن بنا بل جان بدا تے کلاس ایکڑے دے بارو ٹھیک وا ما هم پولیټیک ځکه دې دا خبره ده او د شپې تمام شو او سم درته او ګولې مثال به دا کړی دا نو بویو اوس بلاشو بویو د بیا جامه بیا څنګه وای بیا اصل کې هدايي لري مبادله المال بالمال بالتراضي او په لغت کې مبادله شی به شی ده مبادله شی به شی ده به سما څنګه ده لکه شراو به انفسا او یا پمانا نفاهم سلام مبادلة المال بالمال بالتراضي خود براشي مولانا صاحب او اثر کې د بيع او د شراء سره نو بيع پښتو کې مونږ خرڅول وایو نقل الملك الى الغير بثمنه خرڅول نقل الملك الى الغير بثمنه دغه علماء لیکلي او شراء اغشتر الدویل قبول ملک الغیر بثمنه واتلاقی بیو ملکی وشراءه بثمنه مقصد دراهم معدوده ومانا دباع مسلم او لا يبيع احدكم على بيع اخيه لا يشتري لا يبيع ولا لا يشتري یو مال دی مال په لغت کې ما يميل الیه التبع تبعیت سلیمه چې وته میلان تبعیت سلیمه ورته میلان دی او بیا دو قسم دی یو متقوم دی یو غیر متقوم متقوم هغه دی چې شریعت ولې اعزاز ورکړي اگر علم باندې کتاب وایي او غیر متقوم هغه دی چې شریعت ورته اعزاز نه ورکړي لکه خمر او خنزیر دور پسې شنور څه خبره وکړه تا کومه موضوع سبا مې وقوله وحل الله البيع وحرم الربا وقوله إلا تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم وهو ما جاء في قول الله تبارك وتعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض تجارت معلوم ہے امام بخاری تجارت مشروع ہے اور اس دوبارہ شروع بعد کے آغا بات ذکر کی کہ کم باب کے منع راغلے دا رابش انشاءاللہ کہ کم اوقات میں تجارت ممنوع لگا جمعے تخطبی تو رابش او یو کدا دی چې حقوق الله هغه مقدم دی په تجارت باندې رابش دا بارونه ذکر کوي پیدا کو دې صلات وکیلو فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله دین معلومی کدا مشروعیت کے معلوم جواب واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واذا راوا تجاره او لهوا انفضوا اليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو او تجارت ورکا اذا ذکر وقت تجارت ولکه والله خير الرازقين وقوله لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره عن تراض منكم
وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن سوري قال اخبرني سعيد بن المسيب وابو سلمه بن عبد الرحمن ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال انكم تقولون ان ابا هريره يكثر الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون ما بال المهاجرين والانصار لا يحدثون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث ابي هريره. وإن إخوتي من المهاجرين كان يشغلهم السوق من أسواق وكنت أحسبهم وكنت ألزم رسول الله صلى الله عليه وسلم على من بطني فأشهد إذا غابوا وأحفظ إذا نسوا وكان يشغل إخوتي من الأنصار عمل أموالهم وكنت امرأ مسكينا من مساكن صوفة أعي حين ينصون وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث يحدثه أنه لا يمسد أحد ثوبه حتى أقضي مقالتي هذه ثم يجمع إليه ثوبه إلا وعى ما أقول فوسط نمرة علي حتى إذا قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم مقالته جمعتها إلى صدري فما نسيت من مقالة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا جزاء مقالة من لأجل مقالتي من مسكة لأجل مقالته تلك من شيء أو كوز وجهت كحويج الحديث ما ندي ولي يا تلك دي بداية بير ما جواب التوسل. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن ابي جده قال عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه لما قدمنا المدينه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بيني وبين سعد بن الربيع فقال سعد بن الربيع فقال سعد بن الربيع اني اسر الانصار مالا فاقسم لك نصف مالي وانظر اي زوجتي هبيت نزلت لك بعدها نزل ترزق كذي دوستان لبارا كذي لله جتلا قول كمان. فإذا حل تزوجها فقال له عبد الرحمن حدثني بذلك هل من سوق فيه تجارة قال سوق قينقاع قال فغدا إليه عبد الرحمن بأتى بيقظ وسمر قال فما لبث أن جاء عبد الرحمن عليه أثر سورة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجت قال نعم قال ومن قال امرأة من الأنصار قال كن سوق قال زينة نوات من ذهب أو نوات ذهب فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أولم ولو بشاب. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا كبير قال حدثنا حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قدم عبد الرحمن بن عوف المدينة فأخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين سعد بن الربيع الأنصاري وكان سعد داخلا فقال عبد الرحمن يقدم كمال نصفين وأزوجك قال بارك الله لك في أهلك ومالك دلوني على السوق فما رجع حتى أصدق أخذ وسلم فأتى به أهل منزله ومكثنا يسيرا وما شاء الله فجاء عليه من سبرة فقال له النبي صلى الله عليه وسلم وهي قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجت امرأة من الأنصار قال قال ما سقت إليها قال نبات من ذهب أو نبات من أو وزن نبات من ذهب قال حولي ولم لا لا podemos cada نمبر قوة التوبة يا مصبر مما ينكو تعالوا خير ذاك نجيب يا والدك وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان بن عمرو عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كانت عكاظ ومجنة وذو المجاز أسواقا في الجاهلية فلما كان الإسلام فكأنهم تأسوا فيه فنزلت ليس عليكم جناح في مواسم الحج فقرأها ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فهنا الحلال بين والحرام بين. الحلال بين بينه الشرع يا بينه الحرام بين يا عقل السليم في جل حلال او حرام دي او مشتبهات بينه سببينه ما بياهو مجتهد تفك شبهه راشي مجتهد شبهه راشي دا علت توجنا او يا مقلد اختلاف المجتهدين وجه شبهه راشي يا دا نصوص وتعارض وجه شبهه راشي يولا جواز معلومي جملنا منع معلومي يا دي
وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن ابي عدي عن ابن عون عن الشعبي قال سمعت النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا ابن عيينة قال حدثنا فروة عن الشعبي قال سمعت النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن عيينة عن ابي فروة قال سمعت الشعبي قال سمعت النعمان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن ابي فروة عن الشعبي عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الحلال بين والحرام بين وبينهما امور مشتبهات فمن ترك ما شبه عليه من الاسم كان فسبب له أدرك ومن اتبع على ما يشك فيه من الاسم اوشك ان يواقع ما استبان او گناه بکی او قریب بچی واقعی بچی مستمانتا معاصی قیمت لا نقل شکول دے تو کہ گڑے چیلے سری حول الحما قریب رأی واقع شکول خواہ مسارا مقدمه نام زان ساتا مکروه تنزیه نام زان ساتا مقدمه دا مکروه تحریمیه و دا مقدمه دا حرام دا ویدیو ما کریا باب تفسير المشبهات وقال حسن بن سعد مشبهات مشتبهات متشبهات ما رأيت شيئا أهون من الوعي ما يريبك إلى ما لا يريبك وبه قال حدثنا كم شيء مشكك أكم كان مكة يقول ما توضع محرم ومبيح ولجال مستجيب ولكم محرم وذا دليل دا مكروه تنزيهي دا دين جواز ودين منع ميكا هلكا يا ذلك والمسيح وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان قال اخبرنا مثالا ذكر اقبل عليه قائم کړي وکړه سموي هغه تيمم مسره او داس په کومه سوي مې ویاله قال اخبرنا عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي حسين قال حدثنا عبد الله بن ابي مليكه عن عقبه بن الحارث رضي الله تعالى عنه ان امراه سوداء جاءت فزعمت انها ارض عنهما فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فاعرض عنه وتبسم النبي صلى الله عليه وسلم قال كيف وقد قيل يعني دي خبر له پورا توجه ورنکړه هغه مطلب دا چې دا په ما خدای ما گواه خونیش تمام په خونی دی راکړي دا ما ته چا ویلي ها وكان تحته ابن ابي هرمي پیدا محمود خبر راغله ولې گواه خونیش تا کته احمد وای چې دا یوې مرده گواہی کافی ده الکه ویلو کنه دا خو گواہی نه دا په خبر خپل ولې دا خبر محمود دا شوبه په اړه کې پیدا کړي سبب وسته نه لای قور مې وا اصله بچی مې د پلیته نه پیدا وای کې نوازات کے ساتھ وبه قال حدثنا يحيى بن غزالة قال حدثنا مالك بن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان عروة بن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه عهد الى اخيه سعد بن ابي وقاص ان ابن والد الزمعة مني فاخرجه قالت فلما كان عام الفتح اخذه سعد بن ابي وقاص وقال ابن اخي قد عهد الي فيه فقام عبد بن زمعة فقال اخي وابن وليدتك ابي ولد على فراشه فتساوقا الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال سعد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن اخي قد عهد الي فيه فقال عبد بن زمعة اخي وابن وليدتك ابي ولد على فراشه فقال النبي صلى الله عليه وسلم هو لك يا عبد بن زمعة ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم الولد للفراش بس دا خدای چې چا مو بستر و بچی راغلی بستر دوه قسمه تاسو ته ما ویلي یو بستر د ام ولدې چې د خپل ویندې سره کې مو کې یو بستر د حرې چې منقوحه وللعاهل الحجر معنا به حرمان کړي لیکن بیا هم سوي سعودي ته وایي ام المؤمنین دا چې احتجبي لما رأى من شبهه بعرفه وما رآها حتى لقيها پوری ودلیدل وردا ورا باندې محمود بن شابازي وشبهه دور حكم شرعي ولا زكاة كذا أغير وشو تودير وشو كان وبه قال حدثنا والوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن أبي سفر عن الشافعي عن أبي بن حاتم رضي الله تعالى عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الميراث فقال إذا صاب بحده فقل وإذا صاب بعبده فقتل فلا تأكل فإنه وكيل قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل قلبي وسمي فأجد معه على سويد كلب آخر لم أسمي عليه ولا أدري أيهما أخذ قال لا تأكل إنما سميت على كلبك شبهه إذا شستاس في وجهي لو خرج إذا شيء قبل وجهي نور داش
شبهه لا كذا محرم ومبيح يودي ترجم جارا ورقا محرم رضا ولم تسمي على الآخر وهو ما يتنزه من الشبهات. وبه قال حدثنا أبي قال حدثنا سفيان عن منصور بن طلحة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بتمرة مسكوتة فقال لولا أن تكون صدقة لأكلتها. وقال همام عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حديث تمرة ساقطة على فراشي وهو من لم ير الوساوس ورقها. غير اختياري وسوسه وارجع تقولي شيطان غرديها. وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه قال شكي الى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يجد في الصلاة شيئا يقطع الصلاة قال لا حتى يسمع صوتا او يجد ريحا. وقال ابن ابي حمزة عن الزهري لا وضوء الا فيما وجدت الريح وسمعت صوتا. وبه قال حدثنا احمد اذا في لماذا تبينيو وسوسه ولا مريض تبينيو. وبه قال حدثنا احمد بن المقدام العجلي قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الطفاوي قال حدثنا هشام بن عروة عن ابيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم ان قوما قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان قوما يقتلنا باللحم لا ندري اذكروا اسم الله عليه ام لا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم شيطاني ده الحديث كان المسلم يذبح على اسم الله شبه باب قول الله وإذا رأوا تجارة أو انفضوا إليها. تجارة بدا ذكر وقت كنكه أجل خطبه بانگوی چلاغینا پس ها. وبه قال حدثنا طلق بن غزال قال حدثنا زايد بن حسين عن سالم قال حدثني جابر رضي الله تعالى عنه قال بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذا قالت من الشافعين تحمل طعاما فالتفتوا إليها حتى ما بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 رجلا فنزلت وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها فهو من لم يبال من حيث كسب المال. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب من حيث كسب المال قال امام بخاری سره تجارت کے تحقیق سرکو گناہ کے واقع نہیں حرام تجارت ہونے کی حرام شیوان نے. قال حدثنا سعيد المقبوري عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ياتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما اخذ منه من الحلال او من الحرام. قسم دے خلق بس پیسے گڑی بڑی سوچتے ہیں کہ حلال جو کدا حرام ہے. باب التجارة في البز وغيره وقول الله تعالى کپڑا رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. ذکر نے غافل کی تجارت کو ممنوع دے. وقال قتادة كان القوم يتبايعون ويتجرون ولكنهم إذا نابهم حق من حقوق الله بالکل تجارت و بیع اللہ ذکرنا الله حق ادا كمون وغيرها شابه. وبه قال حدثنا ابو عاصم عن ابن جريج قال اخبرني عمرو بن دينار عن ابي منهال قال كنت اتجر في صلبي فسالت زيد بن ارقم رضي الله تعالى عنه فقال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني الفضل بن يعقوب قال حدثنا الحجاج بن محمد قال ابن جريج قال اخبرني عمرو بن دينار وعامر بن مصعب انهما سمع ابا المنهال يقول سالت البراء بن عازب وزيد بن ارقم عن صلبي فقال كنا نتجر على على الثمن وبالثمن. وسألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصرف فقال إن كان يدا بيد فلا بأس وإن كان نسيا فلا يصلح. بالکل بيعصر کے لاس پلاس نسيا پکې نسی آیا طرف ته حرام ده. باب الخروج في التجارة وقول الله تعالى مشروعية ثابتة. على مولانا وانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا مخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن عبيد بن عمير أن أبا موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه استأذنه على عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فلم يؤذن له وكأنه كان مشغولا فرجع أبو موسى ففزع عمر فقال ألم أسمع صوت عبد الله بن قيس يؤذن له قيل قد رجع فدعاه فقال كنا نؤمر بذلك فقال تأتي فانطلق إلى مجلس الأنصار فسأله فقالوا لا أشهد لك على هذا إلا أسهرنا أبو سعيد الخدري فذهب بأبي سعيد الخدري فقال عمر أخفي علي من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن هل سقط بالأسواق حتى يعني الخروج إلى التجارة. حديث رضي الله عنه مناسبة باب التجارة في البحر. أصل كان حديث ما من لا يركب البحر إلا حاج أو معتمر أو غازل في سبيل ذلك ومحمول لفتح والجواز اشتاء شابه. وقال مطر لا بأس به وما ذكره الله في القرآن إلا بحق ثم تلاوة الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله الفلك والسفن الواحد والجمع سواء. وقال مجاهد الفلك والسفن
او کله اصول کی جمع اثر جمع شو تمخر السفن من الريح غټي کشته چې باد پرې کوي هغه ته بادوال لګیدلی باد یو قابل فاضي غټي کشته دي باد یو قابل فاضي باندې روان دا بحري بجیرون ولا ترمروا الريح من السفن الا الفلك العظام وقال ليس حدثني جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه ذكر رجلا من بني اسرائيل خرج في البحر فقضى حاجته وسال الحديث. باب قول الله واذا راوا تجارة او لهوا انفضوا اليها وتركوك قائما وقوله تجارة ولا بيع عن ذكر الله وقال قتادة كانوا يتجرون ولكنهم كانوا إذا نالهم حق من حقوق الله لم تلههم تجارة ولا بيع عن ذكر الله حتى يؤدوه إلى الله. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا محمد بن وزير عن مسلم عن سالم بن عبد الجعدي عن جابر رضي الله تعالى عنه قال أقبلت عير ونحن نصلي والجمعة مع النبي صلى الله عليه وسلم فانفض الناس إلا 12 رجلا فنزلت هذه الآية وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. باب قول الله تعالى انفقوا من طيبات ما كسبتم. وبه قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير بن منصور عن ابي وائل المسروق عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا انفقت المراه بطعام بيتها غير مفسده كان لها اجرها يوم انفقت ولزوجها ما كسبا وللخازن مثل ذلك لا ينقص بعضهم اجر بعض شيئا. وبه قال حدثنا يحيى بن جعفر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام قال سمعت ابا هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا انفقت المراه من كسب زوجها من غير امره فلها نصف اجره. ومن احب البسط في الرزق. وبه قال حدثنا محمد بن ابي يعقوب الكرماني قال حدثنا حسن قال حدثنا يونس قال محمد بن وزوري عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سنه ان يبسط له رزقه او يوسع في اثره فليصل رحمه. فبشر النبي صلى الله عليه وسلم بالنصيحه. اسباب يقول يا غلالي وبه قال حدثنا अलग अलग किताब रामी अश्तर बिल्कुल समझे बेअसर के قبل دائما ذلك مجلس كذا غير لا وقال بعد الاستيشان. وبه قال حدثنا مولى بن واسع قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا وشو قال ذكرنا عند ابراهيم الرهن في سلمي فقال حدثنا عمرو عن عائشه في سلم في جنة تدوي بيعد آجلنا وعاجلنا بيعد آجلنا لكذا ربايك ترى هم يجعل كان دايلا يولا كوبا ولا ما له من يشتغل على ملاك واسنا رانك رهن تكيد. أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى طعاما من رجل يهودي. مبارك سلام لو بڑے مثال ورکی پیغمبر مبارک کو پیسے قرض بھی سلام کے مبلغ قرض دل تے پیسے قرض بھی اور ہن یہودی طرح ہے تو سلام کے برہان دے إلى أجل ورهنه درع من حديد. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس قال وحدثني محمد بن عبد الله بن حوشب قال حدثنا أسباط بن يسار البصري قال حدثنا هشام الدستوائي عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه وسائل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بخبز شعير وإهالة سنقة ولقد كان النبي صلى الله عليه وسلم درعا له بالمدينة عند يهودي وأخذ منه شعيرا لأهله ولقد سمعته يقول ما أمسى عند آل محمد صلى الله عليه وسلم صوم ولا صوم وإن عنده لتسع نسوة باب كسوة الرجل عن أهله. प्लान न पाती होना दोला बोले नसरे पे गए और ये मक्कले हो गए जो पली दिला के गए ये बेहतियात रखे बेदान तब न रखेगी. وبه قال حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني ابراهيم عن وسعد بن شهاب قال حدثني عروة بن الزبير ان عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لما استخلف ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال لقد علم قومي ان حرفتي لم تكن تعجز لماذا وشقد اهلنا عاجزنا دو تجارت کو اور ماذا اهل عيال خب کار بھی کیے ہاں وشغلت بامر المسلمين فسيقول اهل ابي بكر من هذا المال ويختلف المسلمين تنخواہ علم خطاط العمال مدد و تجارت کے استعمالوں کے فیضت حاصل ہے شیشہ وزیر. قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد مثال وقتی کپڑا پھوگو بازار کروا عمر وزیر سے کہ بلا کپڑا خاص ہو مسلمان کار بسوک ہے یہ بچی میں مسوک ہے ارادہ اللہ ایسا سامو تو خلق کے راجہ مطلب درخے والا مطلب
ګناه نه علاج زما خپل کاروبار زما د تجارت نه زما د بچو د نفقې ښه برابر کار پکې خو د مسلمانانو په تجارت کې به دغه کې مصروف شم نو بیت المال تنخواه بالم خو کسب بدله پکې کوم چې باندې زیات کم ها. قال حدثني ابو الاسود عن عروه قال قالت عائشه رضي الله تعالى عنها وانه كان اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى انفسهم فكان يقول لهم الراح البخيل له لا يغسلون. تجارت الناس مکی زمیندار ہے جنازوں پر تقول کر دیتے ہیں. رواه حمام عن هشام عن ابيه جنازے خیر دیکھو خاتون خیرات کو عن عائشه میں پر خانہ کو بوجھلو کر دے ہیں. عن عائشة رضي الله تعالى عنها وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى بن يونس عن ثور عن خالد بن معدان عن المقدام رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما أكل أحد قد طعاما قد خيرا من أن يأكل من عمل يده وأن نبي الله داود نخط حلال به وبټه ته وخمانو لا نه پاتې پته لګي حرام نه پکې کا حلال او چې بلې در کې څه پته لګي چې حرام دي کا حلال او چې وې کټه دې کې ولا نه وته کنه دا بهتر شي نه. كان يقول من عمل يديه وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن همام بن منبه قال حدثنا ابو هريره رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ان داود النبي عليه السلام كان لا يقول الا من عمل يده. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا اسحاق بن خير عن ابن شهاب عن ابي عبيد مولى ابي عمرو عبد الرحمن بن عوف انه سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحتضب احدكم حرمه على ظهره خير له من ان يسال احدا فيغريه او يمنعه. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا هشام وعن ابي عن زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يقول احدكم احوله خير له من ان يسال الناس. قال ابو معين حدثنا محمد بن ثواب وحدثنا ابن نمير عن هشام بن النبي الحديث باب السهوله والسماحه. نرمی کوا په بیا کې نه راټه مکوا او سماحت شمپوشي کوا سمته باز وخت یو شي کې معمولی ہے بھی ټماټر در باندې خلک چې دی او دوزریو باندې دار دی واپس کوا غریب ته په څه یو څه پروا نه دې سماحت وایي. باز خلک ډیر زیاته راکې چې سترګې ته سترګې وایي دا خبره تعالی سیوا در باندې خلک ته یو سیم نیمه کوټه دار نه خیر یو ګوري واپس کې یو ګوري واپس کې نو دا څه وکړو خیر څه خبره غریب په څه کې اور بس جهان في الشراء والبيع ومن طلب حقا فليطلبه في عفافه. وبه قال حدثنا علي بن عياش فتخطر قد وعنا قال حدثنا ابو غسان محمد بن طارق قال حدثني محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رحم الله رجلا سمحا اذا وصل الانسان الى القضاء. دا ډېر چې سترګې څوک نه کوي پرې کې به گزاره کوي خلک سره اسانه باندې به عاشرا کوي که معمولی ہے فقیر سترګې به پټېږي که چېرته مې فرض یو سړي لري شی واخلي په 1000 روپۍ او د هغې قیمت 10 کم زرو هغه سره ماتې نه وي زه دا ستا پکې خیرات دي دا سمحه شو ورپسې جان او من انظر موسرا. وبه قال حدثنا احمد بن طرف د دې چې کوي موسر دی مالدار دی هغه مهلت ورکولی شي مالدار به بعضې وخت پیسې به ورسره دي پیسې به دې باندې خیر دی ورکړه مهلت. وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا منصور ان ربعي بن حراش حدثه ان حذيفه رضي الله تعالى عنه حدثه قال النبي صلى الله عليه وسلم تلقت الملائكه روح رجل ممن كان قبلكم فقالوا اعلمت من الخير شيء قال كنت امر لرجالي ان ينزلوا ويتجاوزوا عن الموسر قال فتجاوزوا عنه قال مالدار دی پرې کړو خیر کې پیسې دي دا ډېر دې دي او یا مهلت ولا ورکړې مناسبت شو. وقال ابو مالك عن ربعي بن حراش كنت يسر على الموسر وانزل الموسر تابعه شرطه عبد الملك عن ربعي. وقال ابو عوانة عن عبد الملك عن ربعي تاثير دا چې خیر دې وانزل الموسر واتجاوز عن الموسر. وقال ابو عيون به عن ربعي واقبل من الموسر واتجاوز عن الموسر او من انزل موسرا. وبه قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا يحيى بن حمزه قال حدثني زبيدي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله انه سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان التاجر يداين الناس بين اصل کې عموما پکې قانون راځي چې تعبیر به یداینو کینا. قال لبيتانه تجاوزوا عنه لعل الله ان يتجاوز عنا فتجاوز الله عنه. باب اذا بين البيع
ته تغلیب دی پکې ولم یکتما عیب بیان کی او کتمان نه کی د عیب او نصحان یو بل خیر خواهی کی چې د خیر ورسې او د تم دې کې الله برکت اچي ها ويذكر عن العطاء بن خالد قال كتب النبي صلى الله عليه وسلم هذا ما اشترى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من العطاء بن خالد بيع المسلم المسلمة مسلمان سره بيع شراء کوي مسلمان چې مسلمان سره کوي نو دوکه او بل نه ورکوي ها لا دا ولا خلق ولا عمل کوي ولا خبث ټګیم پکې نشتا خبث ښه عادتونه او ښه خویونه او غایله اباق وغیره سو کوئی غایله زنا کاری وغیره دا پکې دې په خپل وایي الغایله زنا او سرقه او اباق درې وړ معنی موقع قیل ابراهیم بن حیدا عباد النحاسین دلالان یسمی آریه خراسان و سجستان دا است خراسان او د سجستان د اخور دی څه مطلب دا هغه ځای او دا هغه ځای نه آری اخور ته وایي فیقول جاء امس من خراسان جاء اليوم من سجستان فکرهه کراهیة شد دروغ بنه چې وی دا هغه ځای وایه خو که دا هغه ځای نه دروغ بنه وقال عقبة لا يحل لامرئ ان يبيع سلعة يعلم ان بهائه فيها دان الا اخبره او که خبر دی نه کوه عیب پکې و د خیار عیب په وجه رد کولی شي دا ټول تفصیل لا روان دی نو لا سره لګدارو خیار عیب او خیار رویت وغیره التفصيلات تتمام ان شاء الله. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن قتادة عن صالح بن الخليل عن عبد الله بن الحارث رضي الله تعالى عن عبد الله بن الحارث رفعه الى حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البيعان بالخيار ما لم يتفرقا وقال خيار مجلس من ينمن وغير من رابش ان شاء الله من بايو البيعان بالخيار هذين من خيار قبول اخر او چې دا معنا کولو بیان په خپل معنا ده ځکه بای مشتری بیان حقیقتا کړی دی چې دی لا بیا شرا کې لګي خلاص شوی دی یو کله ایجاب کړی او بل قبول نه کړی معلوم تفرقان من تفرق اقوال یا قال اقوال کې تفرق راشي بس ایجاب او قبول شي خیر او خلاص او قال حتى يتفرقا صدقه يوم تريته وبينا بورك لهما في بيعهما وان كذبا وكتما محقت بركه بيعهما نور هغه بخيار مجلس خبري رواني ان شاء الله شيخ سبب راشي وهو بيع الخلط من التمر به قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا شيبان بن يحيى عن ابي سلمة عن ابي سعيد غړي وړي کجوري خاصه نو که په سامان خاصه خیر ابو پوری کنه چې دا مخلوق دي کله څوک شي خاصه اعلى من قیمت زیاتی کله کمزوري من قیمت کله پټه باندې چې خراب شي لاندې کې او خپل د پاسه او کدا غړي وړ کجوري په خو کجورو خاصه او یو زیات بل کمی بیا عبادت قال كنا نرزق تمر الجمع وهو الخيط من التمر وكنا نبيع صاعين بصاع فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تبيعوا صاعين بصاع ولا درهمين بدرهمين جنس یو د تفاضل بګراغه نو دې کې دې تداوي ربا وته او ما قيل في اللحام والجزار قرصي جزار وخان وقبل خطوط قرصي يزول أخت وإمام وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا مشهور قال حدثني شقيق عن بمسعود رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل من الأنصار يمنى أبا شعيب فقال ولا من له قصوى من اجعل لي طعاما يكفي 5 فإني أريد أن أذر النبي صلى الله عليه وسلم خامسا فإني قد عرضت في وجهه الجوع فالآخر وخان أو ذا قصاب يا عم كذا أخي أو كذا نوري وجاء معهم رجل فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن هذا قد تبعنا فإن شئت أن تأذن له فأذن له وإن شئت أن يرجع رجع فقال لا بل قد أذنت له وهو ما يمحق الكذب والكتمان في البيع. وبه قال حدثنا بدر بن محمد قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت أبا الخليل يحدث عن عبد الله بن الحارث عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البيعان بالخيار ما لم يتفرقا وقال حتى يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كذبا وكذبا محقت بركة بيعهما. باب قول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة اتفاقي قيد اصل کې دی وقول داسې چې شی په خرڅ کوي مالوا میاش په سره کې مثلا په زرو سلو په زیات راځي نو چې میاش په پیسې نه وي خایو میاش بیا نه ټاک په 200 په زیات شي بیا پیسې نه وي خدای میاش بیا مهلت درکو 300 په زیات شي
تاسي ذکر ذکر وکړه. وبه قال حدثنا آدم بن أبي ياسر قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد بن مقبول عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال من الحلال أم من الحرام. بزان ساتل حرامنا. باب آكل الربا وشاهده وكاتبه وقوله تعالى الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. لیوانو په شکل بپاسي من المس دا یو قسم د شیطان د مس په سړی کې لیوانتوب په ما هوی کې بیماره تمس شیطان د وجه پیدا کیږي. شابه ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا إلى قوله أصحاب النار هم فيها خالدون. ربا خو چې د بيع تشبيه به ورکول د ربا به نه ورکول د بيع به ورکول. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا فضل قال حدثنا شعبة عن منصور النبي زحير مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لما نزلت آخر البقرة فقرأهن النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد ثم حرم التجارة في الخمر. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير بن حازم قال حدثنا أبو الدرداء ربا فاشا ستو کې او بیا د غیر لپاره علت وغيرها ولك صبرك ان شاء الله. عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم رؤيت الليلة رجلين يأتيان فأخرجان إلى أرض مقدسة فانطلقنا حتى أتينا على نهر من دم فيه رجل قائم وعلى وسط النهر رجل بين يديه حجارة فأخذ الرجل الذي في النار فإذا أراد الرجل أن يخرج لما الرجل بحجر فيه فرده حيث كان فجعل كل ما جاء يخرج لما فيه بحجر فرجع فيرجع كما كان فقلت من هذا فقال الذي رأيته في النار آكل الربا وهو موكل الربا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إلى ما كسبت وهم لا يظلمون. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما هذه آخر آية نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عمرو بن أبي جحيفة قال رأيت أبي اشترى عبدا حجاما فأمر بحاجبه ففسر فسأله آلات حجامت فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب ثمن الدم تا چې حجامت باندې کې پیسې و بنالي تو رسول الله مبارک خپل حجامت کړل او سره یو کله تم ور کړل حجامت ونهى عن الواشمة والموشومة وآكل الربا او یادا دې نه کراهیت تنزیهی معلومیږي دا شیخ نه ځان دې ساته وقوله ولعن المصورا باب يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار اثيم. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن يونس عن ابن شهاب قال ابن المسيب ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الحلف مرفقة لسلعة ممحقة للبركة وهو ما يكره من الحلف استعماله او قسمنا بقريها. وبه قال حدثنا عمر بن محمد قال حدثنا وزير قال اخبرنا العوام بن ابراهيم بن عبد الرحمن بن عبد الله بن ابي رضي الله تعالى عنه ان رجلا اخذ سلعه وهو في السوق فحلف بالله لقد اوضي بها ما لم يوضع ليوقع فيها رجلا من المسلمين فنزلت ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا الايه وهو قيل في السواق وقال طاووس عن ابن عباس قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يقتل خلاها وقال العباس الا الرزق فانه لغيرهم وبيوتهم فقال الا الاسلام. وبه قال حدثنا عباد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن ابن شهاب قال اخبرني علي بن حسين ان حسين بن علي اخبره ان علي رضي الله تعالى عنه قال كانت لي شارف من نصيب من البقر وكان النبي صلى الله عليه وسلم اعطاني شارفا من الخبز فلما اردت ان ابتلي بفاطمه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم واعطى رجلا سواقا من بني قينقاع. حمزه رضي الله عنه ولي ياتي كذا عمل السواقين دي مناسبة جواب أن ينتقل معي بناتي بإسخر أردت أن أبيعه من السواقين وأستعين به في وليمة عرسي. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله حرم مكة ولم تحل لأحد قبلي ولا لأحد بعدي وإنما أحلت ساعة من نهار لا يقتل خلاها ولا يعرض شجرها ولا ينفر صيدها ولا يلتقط لقطتها إلا لموظف. فقال عباس بن عبد المطلب إلا لإسخر لسواقتنا ولسواقنا فقال إلا الإسلام فقال إكرمة هل تدري ما ينفر صيدها هو أن تنحيه من الظل وتنزل مكانه. قال عبد الوهاب عن خالد لسواقتنا وقبولنا. وليس يوم ها تاسو کې راکا تاسو ته کې عالمان څوک دي